في كل مسلسل أو فيلم شعبي لازم تلاقي مشهد خناقة في القهوة. ناس بتزعق، كراسي بتطير، واحد بيقول أنا مش هسكت لك، وطبعا هاتلي الشومة يا مش عارف إيه. بس السؤال الحقيقي، ليه؟ ليه مفيش مسلسل شعبي من غير خناقة في القهوة؟ يعني هما لازم يتخانقوا في القهوة؟ مينفعش يتخانقوا في المول، يتخانقوا في النادي؟ هل هي صدفة ولا في سبب؟ في الحلقة دي من شرح مفصل هنفهم ليه خناقة القهوة بقت أهم من تتر المسلسل نفسه. جهز لي بقى كوباية الشاي الجميلة لحد ما التتر يخلص. القهوة في الدراما بتساوي الشارع المصري، والحارة بتساوي مركز الأحداث. يعني المسلسل الشعبي لازم يبقى عنده نقطة تجمع، فمفيش أنسب من إيه؟ بالظبط كده، من القهوة. القهوة دايما فيها الراجل الجدع والبلطجي والعاشق والكبير والعيل، فطبيعي تحصل مواجهة، وطبيعي برضه تبقى ساحة صراع. ثانيا، الخناقة وسيلة سريعة جدا للتصعيد الدرامي. المخرج عايز يصعد التوتر، أبسط حل خناقة. بدل بقى ما نقعد نشرح خلاف على 5 حلقات، هو يا باشا يجيب أحمد العوضي المولعة في مشهد واحد. بس المشكلة هنا إيه بقى؟ لما الموضوع بدأ يأفور، بمعنى أخو البطل اتشتم، خناقة. المعلم قل أدبه، خناقة. البطلة بتحب واحد مش عاجبهم، خناقة. الحلقة دي مش حلوة، خناقة. الله، وانا مالي يا لمبي؟ ثالثا، الجمهور دايما مستنيها. زي ما الجمهور بيستنى مشاهد النهاية في بعض الأعمال، في جمهور بيستنى مشهد الخناقة في الأعمال دي. ليه؟ لأنها بقت علامة مسجلة للمسلسل الشعبي، فيها التمثيل التقيل، وفيها الشتيمة اللي هيتقال بعدها يا سلام يا سيدي على الواقعية، وفيها إفيهات بتتعمل ترند. رابعا، في الأغلب بتبقى مش خناقات عنيفة، لكنها بتبقى دراما صوتها عالي. الدراما الشعبية بطبيعتها دراما صوتها عالي، مفيهاش هدوء، مفيهاش صمت طويل، كل حاجة فيها لازم تبان جامدة وسريعة وإيقاعها عالي. والخناقة بتساوي أسرع طريقة لإظهار الصراع. بس هل ده دايما صح؟ الإجابة أكيد لأ. الخناقة لما تبقى في مكانها تبقى ممتازة، بس لما تبقى متكررة ومن غير مبرر بتتحول من عنصر درامي لكليشيه سخيف. في مسلسلات بقت بتبدأ بخناقة وتنتهي برضه بخناقة، وتسيبك تقول هو ده تمثيل ولا ماتش ملاكمة وبس كده. هي دي كانت حلقتنا النهاردة من شرح مفصل.